مسرحية بالا، تأليف وإخراج وتمثيل ثائر هادي جبارة، تمثيل سجاد علاء، حيدر ميثم، الموسيقى وال data show باسل ماجد، الإضاءة علي زهير المطيري، الديكور ثائر هادي جبارة، تنفيذ الديكور أحمد فيصل وإبراهيم عبد الله. وقتا ممتعا، بس أرجو من عندكم وضع جهاز الهاتف على الصامت أو إطفاء نهائيا وعدم استخدام الفلاش. شكرا لكم ووقتا ممتعا. العز والسلام في الأرض. امنح أخاك الدفء، تبرع بشيء من ملابسه، باسم الإنسانية. هناك من يستحق هذه الصدقة، هناك من يستحق هذه الصدقة. فتح جديد، فتح جديد، تعال يمي، تعال حبيب، تعال. فتح جديد، بالا شركات، ماركات، علامات، بس تعال يمي. 5 بلف، 5 بلف ابيع لك، لا يوهدنوك بالمحلات ومن هاي الملابس اللي بس تغسلها تروح. علامات بويا، تعال يمي، 5 بلف، 5 بلف، شتريد بس تعال يمي. الله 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 الله، شنو هاي؟ هاي تطلعك الصيف. أيها الجنود، أيها الجنود، العروبة والوطن وما شرف الإنسان، هيا تقدموا إلى الأمام. الأوامر: نطلق النار، أطلق النار باسم العروبة. سنلقيهم في البحر، سنلقيهم في البحر باسم العروبة. هيا تقدموا، لا استسلام، سنرميهم في البحر ويا حوم اتبع لو جرينا. لا للاستسلام، لا للاستسلام. الأوامر أن أطلق النار، وكل من يعود من الحرب خائن. اقتلوهم، اقتلوهم، لك هاي سويت بروحك؟ وينك وين ذني السواليف؟ لك انت على باب الله 5 بلف اغبر، راح رزقك كله. يا الهي، يوميا ادور بالبالة ما تلقي فرنك. يورو. بس هالمرة البيت، بيت هذه الهوية. إنها هوية أجنبية، سأزورها وأضع صورتي مكان هذا المقتول لأكون مزدوج الهوية. إن حظي المتعثر أصابه السعد بهذه الهوية، سأصبح مهما ويشاع بالدلع. أملك هويتان، يعني هماوي وهموي. ماذا نفعل بكل هذه الكمامات الكثيرة؟ عزة، ايش رحنا نسوي بهذه الكمامات الكثيرة؟ ماذا نفعل بهذه الكميات الكبيرة؟ سنقول إنه الوباء، سنقول إنه مرض معدي، سنقول إنها لحظة فناء البشرية، سنقول كل شيء، كل شيء. هيا التقطوا صوركم الأخيرة، إنها نهاية العالم. هيا يبتعد الواحد عن الواحد مسافة متر. اغلقوا أفواهكم، إنه الوباء. سد الحلقة كافي ثرثرة، إنه الوباء. تعال يا ابني، تعال، شو تريد؟ كمامات، منظفات، معقمات، شو تريد اكو؟ بس تعال يمي لتنجو. عافية عليك الصين، كل بضاعتك بايرة بالسوق بس الكورونا. لا اله الا الله. إيه. 5,000 صيفي وشتوي، ها ولد وبنات وولادي ايضا اذا تريد ولادي. هذا شنو هذا؟ هذا سقوم، سقوم، هذا سقوم. هذا لبس المتفرهدين. 65 عام وأنا ألبس السواد، 65 عام ألبس السواد على والدي الذي ضاع بأكثر من حرب. 65 عام ألبس السواد على ابني الذي دفن حيا. 65 عام أرامل ويتامى صيرتهم حروب زائدة عن الواقع المعاش، حروب حولت كل شيء إلى رماد. 5,000 حروب، حروب عفو، لا مو الحروب، شنو يا رخص التراب؟ أنا قصدي 5,000 ذني بناطير. خاف عندك موعد، خاف عندك اجتماع تريد تروح. 5,000 بس تعال يمي، تعال يمي وراويك، راويك. شوف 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 يا يابا بالباكيت لنجن، هاي لنجن بالباكيت. جميل جميل. أبدو أليفا وأنا من دون ربة العنق هذه، تلك التي قيدتني وجعلت كل أيامي نشانة. أنا حر حتى من الجواريب اللعينة التي تدخل إخراج سيقاني من أسفل البنطلون. أنا سأصمم لكم المدن ولا أعترف بزلق ورق، زلق ورق خلوه بريدة. سأبني لكم مقابر كبيرة وجميلة وممتلئة وفيها شوارع، فيها شوارع. سنغلق الشوارع، سنغلق كل كتاب يؤخر عنكم المتعة. المتعة، المتعة، همبرجر، قواطي بيبسي، اراجيل. نمزج الوقت بالملل. ستعمر المخدرات أذهانكم لتسافروا إلى كل بلدان العالم، كل بلدان العالم دون تأشيرة أو جواز سفر. سيكون القاطي هذا دورة في كيفية قرينة المدينة وجعلها ريف يزدهر ودائم في كل مكان. لك يا هذا شلون يطيب روحه؟ شلون يطيب روحه بهالحر هذا؟ ليش دنزعي؟ دنزعي هسه شي بدون ما يطوها دنزعي. تعال يمي 5,000 حبيب، حبيب تعال يمي، تعال. عندك روحه للجامعة، عندك سهرة، تعال تعال شوف هاي الماركات، الماركات العالمية. الله الله، هذا اوفرول مال طفل، اوفرول مال طفل. لم ألعب في حياتي سوى لعبة إشارات المرور الأحمر، الأصفر، تمهل تمهل تمهل، الأخضر، أنا دائم وسط هذه الألوان. الأحمر دائما في مواجهتي، أوقف كل حياتي، حروب حروب وحرائق. لا أجد أبا يحضنني، إن الحروب أكلت آباءنا. الأحمر هو مشاعرنا وأحاسيسنا، ألعابنا دم ومدارسنا خراب أصفر، جعلونا ننتظر الموت في كل لحظة. الأصفر دميتي، دميتي ضاعت بأول تفجير وأول ذبح. الأخضر مرور إلى المقابر، جذبت أنهارنا وتصحرت أيامنا. أنا ذا تائه وسط هذه الألوان، أتربع عرش شارات المرور. لا أدري، لا أدري لماذا عند شارات المرور أرفع يدي. عم يعطيني روح، عم ما أريد آكل، جوعان، عم يعطيني ربع. يصير أنا ابن شهيد وحقوقه ضاعت هنا. لم أبقى سوى يدي عند شارات المرور. يا يابا وشماله صاروا المتسولين أكثر من شارات المرور. 5,000 بويا، بويا تعال يمي، 5,000. شو تريد؟ شنو هاي؟ تعال غير هويتك، غير كل شيء، تعال يمي تعال. هاي شنو هاي؟ هذه بدلة عمل، بدلة عمل. غنوا معي، قولوا معي، يحيى العمل. شو يحيى العمل؟ بويا مصانعنا كلها مسدودة والشباب كلها تنرقل. يا يحيى العمل، أنا اللي صافن له هذا اللي دز لي هاي من أوروبا، اللي يشبه النظافة هاي. يعني معقولة هذا هناك يسخت كل ساعة قد التواليت يشرب جقارة وبقط نظيفة؟ لا ما معقولة. يمكن أعدادهم بشكلنا 16 موظف بغرفة، وكل ساعة يطلع يروح ياخذ له زمنية يتريق باقله ودهن وظلت هاي نظيفة. لا لا ما ممكن، هذه البدلة نظيفة. لأن شوارعهم نظيفة. بسبب نظافة هذه البدلة خدماتهم هم نظيفة وجيدة جدا. تعالوا شوف ربعنا يلغمطها تلغمط، وتشوفوني أنا دا أشتغل 5,000 أطلعك آدمي من فوق لي جوا، سترة وقميص وبنطرون وحزام وجواري، 5,000 بس. تعال يمي، تعال شوف الألوان حبيب، تعال شوف الألوان. ليش احنا بس الأسود وبس الهاي؟ تعال يمي تعال. بدلة بيضاء بلون الثلج، بيضاء، بدلة طبيب. كنا وكل مجتمعاتنا نذب فلوس نعطيها لاولادنا خصوصي، كنا نريدهم يطلعون بس اطباء، لا هندسه لا طيار لا، بس دكاتره. ولما نريد نسوي عملياتنا الكبرى والصغرى نطلع الدول الجوار. ليش؟ شنو ماكو ثقه باطبائنا؟ لو هذه البدله للسرقه. جيبي لي التحليل من المختبر الفلاني وترحيل الغير مختبر. هذا المختبر مواده جيده وصحيه. صيدليه جوايد تجيب لي من عندها الدواء، لان ذولا دواهم اصلا. وفي اخر الليل يتقاسمك اللصوص أيها العراقي المريض الذي ترهبه هذه البدلة. و5,000، 5,000 للدوخ. قوم اغسل وياي، أعطيك ليفة ومشط، أطلعكم غاية للدوخ. بيتك نثر لو ملبوخ، لك يا لبوخ. تعال شوف الضياع والقصور، وعود لا تنسى خلص العلاج مر لي برا شهر. 5,000 حبي، 5,000. تعال يمي، تعال تعال حبايب تعال. شوف هذه اخذت كل الوزن، هم يدزون اياها بمحطات انسانيه واحنا هنا يبيعون اياها بالوزن. هذه جفن لو شنو؟ لك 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 لك، هذه بدلة عريس. لا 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 لا، بدلة عريس. رجاء لا حد يرمي طلق، لا حد يرمي طلق، ترى الضحايا كثرة والطلق يأتي من السماء ليستبيح البشر. بدلة بيضة يا يابا، يعني تدرون الفتاة حلمها كله بهذه البدلة، بدلة بيضاء. كل حياتنا كذبة سودة، بس بيوم واحد هذه البدلة سم أبيض. النساء والزواج قطار يعوي بإذن كل أنثى. اجى القطار، راح القطار، يمكن بعد ما اجى. لا لا، دخانه راح. لا، عويل عويل. كل النساء، كل النساء تصرخ تصرخ. لقد نضبت رحمي وجف، نضبت به الحياة، ولم يعد أرضا بك، لم يعد أرضا بك. الحروب، الحروب مزقت كل شيء. ليس بدلة بيضاء، ليست بدلة بيضاء تستأجر بها الدماء بعد كل حرب. تستأجر بها الدماء بعد كل حرب، تستأجر بعز النهار وبرضا كل الأطراف. ليس عرسا، ليس عرسا، بل عويل. القطارات تأخذ العذارى إلى الحطام. من هي الحرة التي تأخذ مني هذه البدلة لتوقف نزيف العفة؟ من هي الحرة التي تأخذ هذه البدلة مجانا لتوقف النزيف؟ آه منا نحن الرجال، نبحث عن نقطة حمراء في منديل أصفر. حتى منديل عطيل جايب لك إياه 5 بلف، 5 بلف. بس تعال يمي. عندما تنتهي الحروب يستدعون الزيتوني ليتسيد على كل الألوان، وذات حصار صار الزيتوني كل الألوان. ايش قد اشتغلت بالبالات، ردي تعرف الزيتوني وين راح؟ هذه الكمية الكبيرة اللي كتلت أحلامنا بجرة قلم، شنو أخفوها بالقاع؟ دفنوها ويا الحروب أم إنها معلقة في الدواليب مكوية ومعدة للحروب القادمة؟ 5 بلف، 5 بلف. تعال يمي، تعال حبيبي، ترى مو بس ملابس أبيع، مو بس ملابس. تعال يمي. جوائز، جوائز مال مهرجانات شيلني واشيلك، مهرجانات الانصاف الالي، هذول اللي يحضرون بس مهرجانات، همهم الوحيد ان ياكلون ويشربون، اهدار بالمال العام. وين الجمهور؟ نسوه، نسوه وراح. ابيع 5 بلف، 5 بلف. بس تعال يمي، تعال. عندي ملابس للانتخابات، خاف ما لابس قاط بحياتك ودا تنتخب، تعال انا اجيب لك قاط اخضر يجيب لك الاصوات كلهن، ويا بطانيه ام النمر نشتري ذمم. اقول لك لدينا ستر تلبس وجهين، هذا وجهي وهذا وجه اخر، هذه للضحك على المواطنين بالمشاريع الوهمية، يعني مو مشكلة. لدينا أحزمة، شلون أحزمة مال حصان؟ هاي للشعب، شدوا الحزام، شدوا شدوه، فالجوع قادم. تعال، تعال يمي، تعال. اي ماكو غريب، ماكو غريب. عندنا ملابس داخلية للفضائيات التي تمارس لعبة الديكة بين الفرق المتناحرة. تعال يمي، كل شي عندي، شو تريد عندي، تعال. هذا الروب العجيب، دكتوراه، ماجستير، مو يقولون كل الطرق تؤدي إلى روما؟ هذا الروب يودي إلى المطاعم، هناك ياكل مطاعم. شو بالموضوع؟ هو نفسيته هذا الروب يكتب الرسائل، هو نفسيته يناقشها. خلوا لك الناس تتطافر بدول الجوار، كل واحد رايح جايب له شهادة أخرى. تعال يمي حبيب. تعال يمي حبيب، تعال. عندنا دمى، دمى تحركها كما تشاء، ترفع لك السوق، تنزل لك الدولار، تقتل، تحرق كل شيء اخضر. دمى، دمى، دمى تحرق كل شيء. مني، سرقت مني البالة يا ناس، سرقت مني البالة. اخاف السراق ينتحلون شخصيات كبيرة، خاف ينتحلون شخصية قائد او سمسار. انتم شاهدتم السراق، انتم مو مفتحين بالتيزاب. من هم؟ من هم السراق؟ هل هم ذاك الذي تشيرون اليه بايديكم ام ذاك الذي ركب الطائرة وغادر؟ انتم تعرفون السراق. تعددت علي الاقنعة. ابيع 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 5 مليون، ابيع 5 مليون. أبيع 5 ألف ليلا نامت قناطير قصيرة تخرج سيقانك ذات الشعر الخفيف والمناطق السوداء بين الركبة. البس البس من أجل النوم العام. 5 ألف، 5 ألف قبل كل شيء، قبل أن ترتدي أي شيء. البس ضميرك، البس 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 ضمير ضمير ضمير. احمد فيصل، احمد فيصل، احمد وين يروح؟ عاد روحي بلا زحمة على الاستاذ، خذني صوره ويا استاذ ثائر. حبيبي لا برضا. انا بس استاذ منور، وقف ويانا، وقف ويانا شوي. استاذ ثائر، استاذ ثائر. ممنون يا حبيبي. حبيبي حبيبي استاذي استاذي استاذي، تعالوا لك باسل استاذي يزرع. حبيبي حبيبي حبيبي، الو محمد حبيب قلبي، حبيبي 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 استاذي استاذي.